السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي نهى فودز. كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده يا ربي وفي احسن حال. وفي الفيديو ديال اليوم غادي نحضروا لسان طير. الا بغيتوا تعرفوا طريقه التحضير ديالو اللي مبسطه وسهله خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. وقبل ما نبداو ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا نمشيو ونشوفوا المقادير. وفي المقادير عندنا 2 معالق كبار ديال المزهر مخلطين مع معلقه صغيره ديال الخل، 4 معالق ديال الزيت النباتيه كبار، الدقيق الابيض اولا الفورس 500 غرام، وعندنا 2 معالق كبار ديال الزبده حيوانيه، راس المعلقه ديال الملحه، معلقه كبيره مخلطه بين النافع وحبه حلاوه، معلقه صغيره ديال القرفه، ومعلقه صغيره ديال خميره الحلوى، وعندنا صفر بيضه. وعلى بركه الله نمشيو ونحضروا العجين. وعلى بركه الله دابا نمشيو نصيبوا العجين ديال سانطير في اناء اولا في قصريه. غادي نديرو 500 غرام ديال الدقيق الابيض اولا الفورس، نص كيلو، وغادي نضيفو ليه النواشف. عندنا الملحه، القرفه، النافع، حبه حلاوه وخميره الحلوى. وغادي نضيفو دابا 4 المعالق كبار ديال الزيت النباتيه و2 معالق كبار ديال الزبده. وقبل ما نضيفو المزهر وصفر بيضه كنخلطو هادشي كامل مزيان، كنبسبسوه مع هاد الزيت والزبده. ودابا غنضيفو صفر بيضه و2 معالق كبار ديال المزهر اللي مخلطين مع معلقه صغيره ديال الخل. وغادي نعاودو نخلطو هاد المكونات كاملين مزيان، ومن بعد غادي نبداو نضيفو الماء شويه بشويه. سمحوا لي نسيت ما قلتهاش لكم في الاول، ولكن الماء غادي نستعملو غير كاس ديال العنبه يكون عامر مزيان. وبالنسبه للماء غادي نبدا نضيف غير شويه بشويه حتى تجمع ليا العجين كامله، ولكن ما نكثروش الماء بزاف باش ما تجيناش عاوتاني مرخوفه، حيت غادي نديروها التقله باش ما ترخفش لينا العجينه. انا ما درتش الكاس عامر بزاف، داكشي علاش غادي نزيد واحد شويه، غير شويه، غير بين ما تجمع، ولكن ما نجريوهاش بزاف، ما نخليوهاش خفيفه. وهذا هو القوام ديالها. مني كنجمعوها كتجينا على هذا الشكل كيف كتشوفوا، ما كتكونش مرخيه بزاف. ودابا غادي نحتفظوا بها في بلاستيك غذائي مده 15 دقيقه. ومن بعد 15 دقيقه من ارتاحت لينا غادي نحاولوا نسرحوها هكا، وغادي نشكلوها لدويرات صغار. غادي نبدا نقطعها هكا في الاول طريفات صغارين، ونحاولوا نشكلوها غير دويويرات صغار. غادي ناخذ انا العبار ديال 50 غرام. الا كانت عندكم المقله اللي كبيره تقدروا تاخذوا حتى ل 70 غرام، اولا تاخذوا غير العبار بيديكم الا ما كانش عندكم الميزان. ومني كنشكلوهم كاملين كويرات في قد واحد، البلاصه اللي غادي نحطوهم فيها كنرشوها حتى هي بالفورس اولا بالدقيق الابيض، وكنغطيوهم عاوتاني بلاستيك غذائي وكنخليوهم يرتاحوا مده ديال 15 دقيقه. ومني كنخليوهم يرتاحوا كناخذوا زلافه وكنخلطوا فيها الدقيق الابيض مع مايزينا او لانشا باش غادي نسرحوهم. ومني كيرتاحوا كنبداو ناخذوا كويره بكويره، كنرشوا السطح العامل بداك الدقيق اللي خلطنا مع مايزينا وكنسرحوه هكا بالمثلك. المهم كنحاولوا هكا بهذا الشكل، ومن بعد كنعاودوا نرشوهم مزيان بالدقيق الابيض ومايزينا، وكنحطوا عاوتاني الكره الثانيه اللي غادي نوجدوا. المهم انا هنايا كنت كنحط 4 ديال العجينات وحده فوق من وحده، 4 ديال الكرات اللي سرحت. ومن بعد مني غادي نبغي نطيبهم غادي نبدا نسرح غير جوج بجوج. الا بغيتو تسرحوهم 4 كاملين في مره غير كتروا الدقيق الابيض ومايزينا باش ما يلصقوش مع بعضياتهم. ودابا مني سرحت هاد الكويرات كاملين هكا غير شويه، غادي نبدا ناخد جوج بجوج ونسرحهم مزيان بالمدلك. يا اما بالنسبه للطياب يا اما نديروهم بجوجهم يطيبوا في مره، وحده فوق من وحده، اولا ناخدو غير وحده بوحده. انا اكتفيت غير وحده بوحده، جاتني حسن. ودابا غادي ندير وحده بوحده طيب، ما نخليهمش يتحمروا بزاف، غير بين ما يتشمعوا ويشدوا في راسهم شويه ونحيدوهم. غير نحيدوهم نطويوها ديك الساعه ونديروها في بلاستيك غذائي باش كتبقى محتفظه على هذيك السخونيه ديالها وكتبقى حتى العجينه رطبه.
وغادي ندير حتى تانية طيب. بين ما طابت غادي نمشيو وغادي نسرح جوج عاوتاني التانيين الاخرين، وما نساوش نديرو بيناتهم الدقيق الابيض والنشا، ونكترو مزيان، نحاولوا نكترو شويه باش ما يلتصقوش لينا. ودابا ملي كنكونوا كملناهم كاملين بالطياب، هما هادو ملي درناهم في بلاصيك غذائي. دابا غادي نبدا ناخذ جوج بجوج وغادي نبدا نشكلهم. غادي ناخذ الاولى، غادي ندير فوق منها الثانيه، وغادي نطويهم على حساب سنتيم. وقبل ما نكمل طويه غير غادي نوصل للنص، غادي ندهنهم بالدقيق اللي مخلطاه مع الماء باش غادي يتسدوا. كنديروهم بحال هكا في النص، وحتى الثانيه حتى هي الا بانت لينا ما لاصقاش حتى هي ندهنوها. وبالنسبه للناس اللي عندهم مقله كبيره اولا داروا دواره كبيره ديال العجينه، يقدروا يديروا غير ورقه وحده هي اللي يطويوها. غير انا حيت انا استعملتهم صغار، داكشي علاش من الاحسن ندوبلوهم باش كيجيو كبار وكيجيو زوينين. والا بان لينا باقي فيهم شويه ديال الدقيق، كنسوسوه وكنديروا بنفس الطريقه وحده فوق من وحده، وكنسدوهم بالدقيق الابيض اللي مخلط مع الماء. وحنا كنلويوهم نخليو سنتيم وما نزيروهمش بزاف، باش منين نبغيو نطيبوهم يتحلوا من الوسط وتجي هذيك الورده ديالهم باينه، ما يجيوناش لاصقين بزاف. ومني كنلويوهم كاملين كيجيونا على هذا الشكل. ودابا غادي نبداو نقطعوهم بمقص كيف كتشوفوا على هذا الشكل اللي كيكون مايل، حيت هو اللي كيعطيهم هذاك الشكل ديالهم اللي زوين. وكنستمروا بنفس الطريقه حتى كنقطعوهم كاملين. ودابا غادي نديرو زيت سخون مزيان باش غادي نقليوهم. ومني نوضعوهم في الزيت مره مره نحركوهم ونقلبوهم باش يتحمروا من جويه بجوج. وغير كنحيدوهم من الزيت، كنديروهم في العسل اللي كنكونوا موجدينها في اناء، وكنخليوهم هكا واحد شويه بما تشربوا العسل، وكنحيدوهم وكنديروهم في الصفايه باش كيتحيد منهم هذاك الزائد ديال العسل. وهذا هو الشكل النهائي ديال السنتر. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم وتجربوها وتخليو لي رايكم في كومونتير. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش دعموني بلايك كومونتير وبارطاج، وكنقول لكم الى فيديو جاي ان شاء الله.